الدنتل انت لو طلعت بره مصر انت مش هتاخد حاجة زيادة عن جوه مصر. ده حقيقي. مستحيل. من تكنولوجي، من تريتمنت بلان، من اي حاجة في طب الاسنان في مصر هتعرف تاخد احسن مستوى علاجي. رجعنا لكم يا جماعة وبودكاست جديد، وكل سنة طيبين. صيف لذيذ قوي عليكم. بنعتذر ان الاسبوع اللي فات طبعا ما صورناش حلقة، بس الحقيقة كريم في الساحل الشرير طول الوقت، بحاول ارجعه ما بيرجعش. فزي ما انتم شايفين مسمر كده ولا حاجة خالص، ده لون. وسايبني قاعد في القاهرة لوحدي بحاول اشتغل عشان نطلع لكم حاجات، بس هو مش موجود. انا رايح اخد افكار، رايح يجيلي الوحي وجاي. جالك الوحي جالي وسقطنا اسبوع. بالظبط. كلامك مع الناس. بصوا بقى يا جماعة، بمناسبة الساحل والنجوم اللي على شط الساحل، بقينا ناخد بالنا اليومين دول من الابيضات اللي هو بيبقى عارف انت اللي هو الابيض اللي هو ساعات بيبقى مش فجأة طبيعي، تبقى مش شايف، فجأة تلاقي مش شايف كده من بعيد الشمس. فجبنا لكم النهارده واحد من احسن دكاترة الاسنان في مصر حبيبي والتجمع الخامس حبيبي واكتوبر، دكتور شركس. ايه الاخبار؟ عايزك تفك بقى فاكك اهو عشان الاسنان هنخش فيها جامد. معاك. اخبارك ايه؟ كله زي الفل. انت رحت الساحل؟ انا كنت معايا في الساحل الشرير. الله. طب ما كنا نصور حلقه هناك يا جماعه. شفت بقى انا كنت ازاي بمخمخ في الساحل. انت السبب يعني ان هو جبته معاك وانت جاي. ازيك يا شركوسه؟ طبعا شركس صديقي، فاحنا هنشيل الالقاب يعني. ما تقوليش استاذ باسل عادي. لا مش عادي. استاذ كريم، كيمو وبيسو. طبعا كيمو وبيسو وشركس. انا عايزك تبتسم كده عشان ايه. ايوه مبتسم. اخبارك ايه؟ كله زي الفل. ايه موضوع الفينيرز ده يا دكتور؟ انهي نوع؟ النوع الغالي اللي هو لا او اكشلي لا، خلينا نبتدي بالنوع المضروب. اوكي. اللي هو نلاقي مثلا ممثله بتمثل في حاجه تاريخيه وفجاه بتفتح بقى تلاقي سنان كابتن ماجد. تشيكلتس. ايوه بالزبط. ما هي على فكره احنا بنسميها وايت فيك تشيكلت سمايل. بجد؟ تلاقي السنان كلها شبه بعض وكلها نفس الطول ونفس التخن، وهو اكنك جايب لبان تشيكلتس حطه على اسنانك. سنان كابتن ماجد. شفت والله ما والله برافو والله العظيم حلوه والله. السعالم الاسفاف محتاج خبره خلي بالك. تشيكلتس. طب ايه بقى حوار الفينيرز ده، وليه الناس كلها عايزه تعمل فينيرز وايه البروسيس بتاع الفينيرز، وليه غالي قوي على حسب ما انا ما سمعت يعني؟ اوكي ادينا فكره كده. تمام. بص، هو الناس كتير قوي ساعات بتجيلي انا عايز اعمل فينيرز. مش كل بيشنت انديكيتد للفينيرز، مش كل بيشنت ينفع معاه فينيرز. انت ممكن عندك نفس الكيس تلاقي السنه دي فينير، السنه دي كراون. هو الفكره او الاند ريزلت ان السنان بقى شكلها احلى. تمام. بس الفكره ان في ناس بقت كتير قوي عايزه تطلع الشكل الفيك. تمام. عشان كده احنا دلوقتي بنعمل ريميك للفينيرز القديمه اللي شكلها ابيض قوي، اللي ما فيهاش ترانسلوسنسي، ما فيهاش اي حاجه. نرجع السنان تاني تكون شكلها حلو، سمايل ظريفه. فاهم قصدي؟ عايزين بقى نعيد ده بالعربي عشان بالعربي. انا اصلا ماشي. ما فهمتكش. هقول لك. انت دلوقتي اكيد بتشوف على التلفزيون او بتقابل ناس كتير بتلاقي السنان لونها ابيض بزياده. كلها شبه بعض، ما فيهاش اللي هي التشيكلتس اللي اتفقنا عليها. مظبوط. اللي هي الوحشه واللي باينه ان هي معموله. مظبوط. ده فيلير يعني. ده لدكتور الاسنان لما حاله تبان بالطريقه دي هو كده يعني ما نجحش ان هو يطلع حاله حلوه. اوكي. عشان كده احنا دلوقتي بقى عندنا نوعين كيسز بتيجي بنعملها من الاول وجديد. حد كان عامل فينيرز بالشكل ده بنرجع نعملها تاني نرجعها لشكلها اصلا الطبيعي. يعني واحد كان عامل فينيرز وانت بترجع تعملها من الاول وجديد. مظبوط. بترمي ده وتحط جديد. مظبوط. فكرة الفينيرز عشان تطلع بالشكل حلو، انا بالنسبة لي في كده تراينجل اوف سكسس، هو مثلث كده. تمام. مثلث النجاح. مظبوط. في طبيب اللي بيعمل التحضير والكلام ده كله، في ديزاينر حد بيكون شاطر يعني يعرف يديزاين، يشوف الوش الشكل. انا محتاج حاجات شارب، لا محتاج حاجات تبقى شوية راوندد او شوية يعني. كل حد في ديزاينر. كنت لسه هسأل ده طبعا. طب وايه ده بيعمل؟ انت الديزاينر ده قبل ما تبتدي الفينير بيعمله كانه زي 3D موك اب مثلا او حاجه؟ هقول لك البروسيس كلها. احنا البيشنت اول ما بيجي اول حاجه بناخد الصور. بناخد صور وهو بيضحك بكذا سمايل ريتراكتد، اللي هي السنان بس اللي باينه فيها، صور بالوش بكل حاجه.
الكلام ده كله احنا بنبتدي نقعد مع البيشنت ونشوف ايه مشكلته. يعني مثلا انا متضايق من كذا، في كذا، اسناني عامله كذا، هنا في، بنقعد مع البيشنت نشوف كل حاجه يعني ازاي هنوصل لاحلى شكل ليه. تمام. طيب بنيجي بقى يوم التحضير، لما بنيجي بنحضر او بعد ما نحضر السنان لازم ده اللي احنا بنعمله زياده بيخلي البيشنت ياخد احسن نتيجه. لان العيان بيقعد مع الديزاينر، مع اللي هي ديزاين السنان، العيان بيقعد مع السيرامست. لان انت في عندك باك اوفيس، الدكتور مهما كان شاطر شغله مش هيبان لو الباك اوفيس بتاعه مش قوي. ايه السيرامست بس معلش؟ يعني ايه السيرامست؟ احنا مثلا يعني عندنا مستر وليد البري ده يعني حوت، احسن حد بيبيلد الفينيرز. لما بتيجي تعمل فينيرز عشان تطلع شكلها حلو ويبقى فيها ترانسلوسنسي وفيها الحاجات اللي هي الشفافية اللي انت بتشوفها من تحت، التعريج، الجروفز اللي في السنان، الكلام ده كله ده بتبقى هاند ميد. بيقعد يبني الفينيرز لاير باي لاير عشان يدخل فيها كل الالوان والشفافية والكلام ده كله. فكل واحد فينا، يعني مثلا انا لو عملت لك ديزاين معين حطيته على كريم مستحيل هيليق عليه. فاهم قصدي؟ كل واحد له كل واحد لا بيبقى ليه الديزاين بتاعه وليه الشكل بتاعه اللي هيليق عليه. عشان كده كشكل وكلون كمان مظبوط. اللون البشرة بيفرق، راجل ولا ست ولا حد صغير، حد، كل ده بيفرق في الديزاين، بيفرق في اللون، بيفرق في كل حاجة. طب في السماكة او يعني قوة الفينير نفسه بتفرق من حد لحد؟ هقول لك. عشان كده مثلا في ناس تيجي كتير قوي تقول لي انا عايز اعمل فينيرز بس مش عايز ابرد كتير. هو مفيش حاجة اسمها كده. يعني ايه عايز يعني؟ هقول لك. السنان احنا بتتحضر، بنبرد من السنان، تمام، عشان خاطر بنبرد من السنان الحقيقية. مظبوط. هشرح لك اكتر. يعني لو عملت فينيرز ما اقدرش ابقى بني ادم طبيعي؟ لا، انت بتبقى ما انت جاي تحل مشكلة اصلا عندك. لا يعني انا دلوقتي جيت لك، انا قلت لك عايز اعمل فينيرز زي زملائي الفنانين، تمام، هتقولي لا، انهي زملاء؟ الحلوين. تمام. فانت دلوقتي هتبرد سناني، مظبوط، وتحط لي فينيرز. الفينيرز اللي من غير تحضير او اللي بيطلع يتعمل عليها دعاية والكلام ده احنا بنأذي السنان. لا، ما انا جاي لك السؤال بس. انا جيت لك قلت لك عايز اعمل فينيرز، اوكي، فانت قلت لي اوكي، تمام، فابتدينا نشتغل، فانت بردت اسناني، مظبوط، فما بقتش اسناني، يعني بقت رفيعه مثلا. الثيكنس بتاعت الفينيرز. يعني انت مثلا ممكن سنانك طالعه بره سنه، هنبرد منها اكتر من لو حد اسنانه رادي داخله جوه، احنا عايزين نطلعها بره. فاهم قصدي؟ بس لو انا جيت بعد سنتين قلت لك انا مش عايز احط فينيرز تاني، لا مفيش حاجه اسمها كده. ايه ده؟ هي هبقى معاق بقى، هبقى بسنان مبروده. لا مش معاق، ما انت في الاول في الاخر انت جاي بمشكله عندك. ما هو انا على فكره ده سؤال عندي، هو الفينير ده شكل فقط ولا ممكن حد يكون عنده مشكله؟ يعني هو حاجه بتعالج ولا؟ هقول لك. انت لو شكل ابتسامتك مضايقك جدا جدا، تضحك حاسس انك لونها غامقه جدا، تمام، في فراغات ما بين سنانك، في حاجات كتير قوي، في ناس ما بتضحكش، في ناس ما بترضاش تتصور بسبب الاسنان. تمام. فاهم قصدي؟ فانت بتعالج حاجه مهمه جدا اصلا، اللي هو نفسيه العيان. تمام. بس دي حاجه نفسيا اكتر من ما هي حاجه ان هو مش عارف ياكل مثلا او مش عارف يضغط، او في ناس بقى تانية يعني حد مثلا. قصدك الفينير ده تجميل ولا حاجه علاجيه؟ هي ممكن تبقى تجميل وممكن تبقى تجميل وحاجه علاجيه. تمام. فاهم قصدي؟ ايه العلاجي بقى اللي فيها؟ العلاجي ازاي؟ حد سنانه كلها مسوسه، تمام، انت وانت بتعمل التحضير انت قعدت تبرد، شلت التسويز، ظبطت الدنيا، انت قفلت عليها بالفينيرز. فاهم قصدي ايه؟ تمام. فانت عالجت مشكله. اوكي ماشي. حد عنده فراغات ما بين سنانه فبتجمع جير كتير وعامله مشاكل، بس هي ورا الفينير سنانك الطبيعيه لسه في فراغات ولسه ممكن يطلع لك سوس. هي بتقفل. فاهم قصدي؟ انت كأنك صلحت حاجه وبلطت هو الفينير ده واجهه، صح؟ بص خلينا نتكلم بلدي كده. مظبوط، هو واجهه، مظبوط، على سنه بتركبها على سنه اتبردت فبقت صغيره فبقت تركب. هقول لك الفكره الفينيرز، انت ممكن تجي لي تبقى السنه دي فينير والسنه دي كراون والسنه دي زرع معمول امبلنت. عشان كده بقول لك الموضوع انت بتشوف الكيس بيفور اند افتر.
فاهم قصدي؟ بس الكيس البيفور اند افتر دي ممكن يكون اشتغل فيها زراعه، اتعمل فيها كراون عشان، واشتغل فيها دكتور يعمل علاج عصب عشان يتعمل فيها كراون، اتعمل فينير. يعني انت بتشوف الكيس كبيفور اند افتر. كل عيان، في عيان ينفع معاه السنان تتعمل فينيرز، في عيان ما ينفعش لازم تتعمل كراونز. فاهم قصدي؟ السنان حالتها صعبه جدا، والسنان معمول لها علاج جذور، والسنان فيها مشاكل جامده جدا، فلازم يتعمل عليها كراونز. فده هنا بيجي في ازاي نعمل تريتمنت بلان صح، ازاي نشخص صح ونعمل تريتمنت بلان صح عشان يعني البيشنت ياخد احسن نتيجه في الاخر. This podcast is powered by VU, a mart in an app. طب وانت قلت في كلامك ان انت في الاخر لو واحد عمل فينيرز ما يعرفش يشيلها خلاص. ما هو if you go veneers لا هو انت في ناس بتعمل فينيرز والفينيرز بتطلع فيها مشاكل وبتطلع شكلها وحش، فبيعمل ريميك. بس اذا من فقرت عايز الاخر اذا أشيلها. عملت فينير ما فيهاش رجعه، ما فيهاش رجعه، عشان كده ممكن تبدل في الفينير بالظبط. بس مش هترجع سنانك الحقيقيه هي اللي على الوجه. مظبوط. بس عشان السنان ما كده بتكبرش يا من مع ترجع تاني تكون نفسها. ده سؤال انت عارف ان حقيقي. انت عارف الاسنان الحاجه الوحيده في جسم الانسان اللي مش بتهيل، يعني ما ينفعش مثلا تاخد لها دواء فتعالج نفسها. حاجه الوحيده انت ممكن تتكسر، ما يعني اصل الضفر مثلا لو وقع بيطلع غيره. مظبوط. طب وفي العيال الصغيره والسنة السنان والزنطة بتقع. لا ما دي حاجه تانية، دي السنان ديسيديوس، السنان لبنيه بنعيش بيها فتره زمنيه معينه، بعد كده بتتبدل بالسنان البيرمننت بتاعتنا. انت لحد سن كام مثلا؟ لا ده شارت كبيرة. يعني انت مثلا بتتكلم من اول 6 شهور بيبتدي يطلع سنان عندك لغاية سن 12 سنة انت بتبدل لبنيه. بس انا بنتي عندها 6 سنين فلسه شايله لسه وقعلها سنه امبارح. مظبوط. ما انت من سن 6 سنين ده اول سنة بيرمننت اللي هي بتطلع سن 6 سنين. طب وش معنى السنان الجزء الوحيد في جسم الانسان اللي ما بيرجعش يطلع تاني؟ عشان نشتغل اكتر. عشان انتوا تعملوا فلوس؟ لا غير كده. دي الاشاعه اللي انتوا مطلعينها. لا هو هي مش كلها كالسيوم وحاجات وبتاع. هي مش بتهيل نفس. انت وانس ان السن سوست، هو بص لنا بصت انتوا جهله فاهم يعني افتكر الموضوع يبقى يعني هنخش في حاجات تانية غير كده. بس انت فكره ان على فكره احنا متعلمين، فاحنا لا ممكن يبقوا اللي بيتفرجوا عندهم نفس اسئله لا والله. هي الفكره ان السن لما بتسوس ما ينفعش تاخد لها دواء مثلا، فالتسويس ده هيقل. انت لازم تشيل التسويس ولازم تعالج. انت فاكر كمان التسويس سوسه وبتاكل وكده، ولا تمام معايا في حته التسويس؟ لا طبعا لا معاك. انا معاك طبعا، بس احب اعرف برضو يعني بس نحب عشان الناس ممكن تبقى مش لا يعني عارفه. انت فاكرها سوسه ولا يعني عشان بس؟ لا طبعا. امال فاكر ايه؟ هي اللي انت اللي هو اللي انت عارفه بالظبط. يا نهار اسود. تمام. بص احنا جهله ولا ايه؟ بص ياخد نفس هينزل تحت الناس مش هتشوفه. بس هي الفكره كلها انت بيبقى عندك كذا عامل. في بكتيريا، تمام، وفي كربوهيدرات او الاكل اللي بناكله او الكلام ده كله، وفي الاسيد. لما البكتيريا بتتكون على سطح السنه، تمام، مع الاكل اللي احنا اكلناه والاسيدز ده بيبتدي يعمل تآكل في السنان. هو ده التسويس بطريقه سهله وبسيطه، مش سوسه وعماله قاعده بتاكل. بس دي بيبقى لونها اسود. مظبوط. بس هو يا مش لهوي، حد يا جماعه يجيب النظره يا جماعه. بس هو مش في بكتيريا فعلا بتطلع في السنين؟ مظبوط. هو بكتيريا بتطلع في البنت السنان. هتموت من الضحك. انت عارف ان عدد البكتيريا اللي في بق اللي في بقنا، تمام، اكتر من عدد السكان اللي عايشين على الارض. ايه بتقول ايه؟ والله قول تاني معلش. البكتيريا اللي في بقك عددها اكتر من عدد السكان اللي عايشين على الارض، بليونز. اللي في بقك لوحدك؟ لا بس يعني ده ميك سنس، يعني لانه هو البني ادم كل جسمه اصلا عباره بكتيريا. تمام. بس في بكتيريا في بيحصل. هو كان عارف المعلومه يا لحظه يا جماعه عشان انا الحلقه بقت عبثيه. انا ملاحظ. سيبني اطلع بقى. اطلع يا ريس اطلع. بس انت قلتها بطريقه ان انت كنت عارف. يعني انا عدد الميكروبات اللي في بقي وانا عارف يا جماعه ان هي اكتر من انا عندي 10 مليار. تعال نرجع الاول لقصه الفينيرز تاني، صح؟ عشان حسيتك بمناسبه بقى الفينيرز والسوس.
لو انت طلع لك سوسه هي تبقى ما اسمهاش بقى سوسه صح؟ يعني احنا ده المتعارف عليه ده عشان تسويس. واحنا عيال ماما بتقول لك كده هتسوس يا تسويس. ولا وبتاع. طيب المهم، فانا لو سناني سوست وانا حاطط فينير هتعمل ايه؟ ما هو- هتشيل الفينير ما هو وتعالجني بص- وترجع تاني بص ولا هي مش دايماً ممكن تحصل؟ اي حاجه في الدنيا الدكتور عليه عامل والباك اوفيس بتاعه اللي هو المعمل بتاعه او السيرامست او الديزاينر او الناس دول عليهم عامل والبيشنت عليه عامل. لو انا مش عامل شغلي صح هيحصل مشكله والعيان ما هو ممكن العيان يسوس تاني بسبب حاجه انا عملتها غلط مش بسبب ان هو ما اهتمش بسنانه. فاهم ماشي. قصدي؟ الفينيرز دي لو مش مقفله كويس على السيرفيس بتاعه السنان ما هو هتسوس في اوبن مارجن في اوبن كونتاكت في حاجه يعني السنان مش مقفوله بالظبط على الفينير بقى في ستيب ما الستيب دي ممكن تعمل لنا تسويس. فاهم قصدي صح؟ فالدكتور هنا ما هو عليه عامل هو لو عمل حاجه غلط ماشي انت الموضوع- خدتها بسؤال شخصي جدا. انا خالص. مش قصدي عليك، انا لا، بتكلم مش- لو انا حاطط فينير وطلع تمام. لي وطلع لي سوس، هل ينفع يطلع لي سوس وانا حاطط فينير؟ ده سؤال. ينفع. لو طلع لي سوس ايه اللي بيحصل بقى؟ هيطلع تسويس. ما هقول لك هيطلع تسويس ازاي. انت دلوقتي الفينيرز هي بتبقى زي عارف الضوافر هي لازقه على سيرفيس واحده من السنان. انت حلو. ممكن سنانك تسوس من ورا. تمام. فاهم قصدي؟ عشان كده بقول لك هي ممكن تبقى حاجه بسبب حاجه اتعملت غلط وممكن تبقى حاجه بسبب ان البيشنت ما اهتمش بسنانه. انا خلاص عملت فينيرز مش رايح لدكتور الاسنان تاني. بتعالجها ازاي بقى؟ ليها حاجات كتير ممكن بتشيل الفينير ممكن نعمل ريميك للفينير ممكن طبعا. هو يعني انا عايز اوصل انه هل لو انا حاطط فينير سهل ان انت تشيلها وتحطها هي نفسها ولا هي بتبقى ملزوقه بتبقى جزء من السنه خلاص؟ لا بنشيلها طبعا. بتشيلها عادي؟ بنشيلها بس بنعمل لها ريميك بنعمل واحده تانية مكانها. ما ينفعش ترجع تحط نفس الواحده مش اللي هشيلها شلتها. واحطها تاني لا. اوكي. لا ده انت عايز توفر. لا انا قلت اشوف يعني عشان لو لا، حطيت فينير هي- في مره وعايز هو أشيلها يعني وأحطها سريعا تاني. عشان احكي لك قصه الفينير سريعا. هي الفكره ان انت عشان يبقى في يعني الحاله تبقى حلوه وطالعه كويسه لازم يبقى في ديزاين كويس، لازم يبقى في حد بيعرف يبني السنان كويس، ولازم يبقى الدكتور محضر كويس. تمام. فكره الثلاث حاجات دولت انا دلوقتي لو انا عامل لك فينيرز وانت اول ما ضحكت ايه ده انت عملت اسنانك ايه ده، لو عيني اتشدت على اسنانك اول حاجه انا ده فيلير ليا. انا عايز اللي يشوفك شايف ناتشرال سمايل اسنانك بيضه وشكلها حلو بس طبيعيه. فاهم قصدي؟ هي دي الفكره. عشان كده كتير قوي بين حالات قديمه بتيجي بنشيل الفينيرز القديمه الثيكنس بقى يفرق. يعني مثلا حلو. قول لي. يعني الفينيرز ليها اكسبايري ديت؟ ملهاش ليها اكسبايري، تاريخ انتهاء؟ ملهاش اكسبايري ديت بس هو زي ما قلت لك انت انا لو عملت شغلي كويس وفي متابعه كويسه من البيشنت بيجي لي كل 6 شهور بيعمل السكيلينج اللي هو التنظيف وفي دايما فولو اب تمام. بس ممكن يجي بعد فتره واحده اتكسرت، ممكن يجي بعد فتره حصل حاجه في واحده سوست زي ما انت قلت. ماشي. بس مش هقول لك بعد 6 سنين تعالى غيرهم لك. بالظبط هو ده سؤالي. يعني اللي بيعمل فينيرز مره ممكن يقعد بيها 50 سنه. يقعد بيها لو مهتم كويس بيها بس يعني 50 سنه. بس طيب أنت بص بقى عارف- المعلومه دي قول. عشان انا تعرف ان انا قول. تلميذ شاطر. قول. انا على فكره بروح طبعا لدكتور شركس اللي انا فاهمه ان الفينيرز لو انا جيت قلت لك عايز اعمل فينيرز مش معناه ان انت هتقول لي يلا هنعمل فينيرز. مظبوط. اللي انا فاهمه ان انت اصلا عشان تعمل فينيرز انت لازم تصلح سنانك كلها. فعلا. يعني انت عندك اي مشكله في سنانك لازم تتصلح قبل ما تعمل فينيرز صح؟ ومش كل بيشنت انديكيتد لفينيرز. مش كل بيشنت يعني في حد سنانه شكلها حلو ليه اعمل له؟ فاهم قصدي؟ ان هي كانت طالعه فتره موضه يعني ما فيش حاجه اسمها انا جاي عايز اعمل فينيرز وانا شكل اسناني حلوه زي عمليات التجميل زي ما اسلام جويش كان بيقول في بنات بتيجي شفايف وبتاع بقول لها لا بس انا بقول لك انه اللي انا فاهمه ان انت لو عندك عايز تعمل فينيرز وعندك مشاكل في اسنانك لازم تحلها كلها الاول. مظبوط. وبعد كده تعمل فينيرز صح؟ مظبوط. طيب نخش بقى في الأبيج الماني. بكام الفينيرز؟ ليه بتسأل؟ ليه بسأل؟ عشان احنا بقى نص ساعة بنتكلم على الفينيرز وممكن الناس تبقى بقى عندها فضول ان هي تعمل فعايزة تعرف.
اصل هي اسعارها بتختلف من دكتور ده عامل للتاني. زي اسلام بقى. لا يا لا حبيبي بجد. مفيش ضرايب هنا والله بجد العظيم. والله لا هي اصل هي يعني طيب هديك اكزامبل. قول لي. انا جيت لك يا باشا اسناني فله تمام. وعايز اعمل فينيرز وانت وافقت، فهو الموضوع بس لو هنعمل سنانك شكلها حلو كمان. لا يعني قصدي مش محتاج سوس وبوس كيس ستريت فورورد ان هي تعمل بالظبط. فينيرز. هنخش نعمل فينيرز على طول. تمام. كام؟ عجبني ان هو تمام وسكت. هنعمل كام؟ يا ما هو ما انا لازم ادايجنوز. طب اسالني دايجنوز، اسالني اشوف انا هعمل كام سنه السمايل بتاعتك في حاجات ايه الاوبشنز نعمل كام سنه. هقول لك انا اسهل لك، حوالي من كام اصل لكام. انت مش هتمشي قبل ما تقول الرينج بيبقى من كام لكام. بص اسعارها بجد متفاوته بطريقه يعني بشعة. تبتدي من 10 جنيه ولا تبتدي من 10000 جنيه؟ ممكن حد تلاقيه بيعمل الفينيرز السنه الواحده ب 2000 جنيه، وفي ناس بتعمل الفينيرز السنه الواحده ب7 و8. اهو ده بالظبط. بتدي اسعار. احنا كده ابتدينا. اللي بيعمل بقى فينيرز بيعمل كام سنه؟ بيعمل اراوند، في ناس بتعمل ابر بس، في ناس تعمل ابر ولور، بس افريج 10 سنان لكل قرش، يعني بنعمل 10 و10 يعني 10 فوق 10 تحت. 20 يعني انت 40,000 بتتكلم جنيه. الرينج من 40 باكو مظبوط ل 100,000 ده كده الفينيرا البسبوسه الواحده صح. الشيكليتسيه الواحده غير بقى الشغل. لا هي لا شاكب راكب كل حاجه في بعض. مظبوط. فانت بتتكلم من 40 باكو ل 80 100. لا قال لك 20 في 7 في 7 في 7 يعني 140,000 جنيه. انت بقى عارف، فخلاص انت عارف انا بعملها بكام، فخلاص. لا انت بتعملها ببلاش عشان انت الدكتور جميل يا ابني احنا مش بنتكلم عليك، احنا بنتكلم على الدكاتره الوحش التانيين اللي بياخدوا فلوس دول. انا بعملها ببلاش اصلا. اصلا عندك معمل فينير اصلا في البيت انا شفته. صح شفته كل حاجه ببلاش. شركس في بيته عنده عارف عنده هوس بالايرون مان، عارف التماثيل دي مش بيعبدها طبعا، بس قصدي بيته فيه مثلا 3D ولا 50 حته ايرون مان بقى وسوبرمان وباتمان. عندي فيديو احطه لكم يا جماعه عشان بس في ناس هوايه كده كولكتور. بكولكت حاجات غريبه كده شويه. بتروح بتجيبهم ده معمولين 3D printing ولا لا بروح حاجات بقى على حسب يعني. اوكي يعني هحط الفيديو. فاكر الفيديو اللي انا خدته عندك في البيت؟ هحطه عشان بس الناس تفهم احنا بنتكلم على احنا بنتكلم على عشان انت بس لا تفتكر عنده هواية مثلا غريبة باتمان وسوبرمان ومثلا فاهم وبيسو مان. لا هو عنده 6 باتمان و12 سوبرمان ده انت هابي كده غريبه شويه بس منتشره عامه. فلوس الطب كلها في بقول لك ايه، تعرف الناس بتعمل فلوس منها جامد القصه دي يعني ما هو جايبها زي ما تشتري بيت كده في اكتوبر. لا على فكره في ناس بتبيع الحاجات دي بجد بفلوس كتير. لازم تبقى تيجي تشوف الكولكشن عندك. لو عندك حاجات قديمه بقى، عارف اللي هو العدد الاول من باتمان والله مظبوط واللعبه بتاعت باتمان القديمه والجو ده، الناس الحاجات دي بتتباع بفلوس جامده. بمناسبه الفلوس دايما بيقول لك ان دكاتره السنان اغنياء جدا بيعملوا فلوس كتير جدا، بس انا اعرف دكاتره كتير جدا مش لاقيين ياكلوا. ليه؟ ايه الحوار ده؟ يعني رزق. بس هي الاسنان غاليه. الاسنان غاليه، بس هي الاسنان كل شويه بتغلى بسبب اهمال من المريض. يعني لما تيجي تعمل تنظيف غير ما تيجي تعمل تنظيف وسوسه اللي بتاكل. ايوه غير ما تيجي ده هيبقى الافيه بتاع القعده. ده بيتريق عليا. غير ما تيجي تعمل التسويس. طب ده وصل لعلاج عصب، فعملنا علاج عصب وعملنا بعديها كراون. غير اما احنا السنه خلاص بقت بادلي بروكن كلها خالص دمرت، فاضطرينا نخلع ونزرع. فانت كل ما بتهتم بسنانك كل ما هتدفع فلوس اقل. بس بيتهيألي في حاجه كمان، ان تأمين دايما ما بيبقاش جواه السنان، صح؟ الكلام ده خليه بره، احنا هنا يعني ايه يعني اللي انا عارفه مثلا دايما اي حد عامل عنده تأمين طبي دايما السنان بتبقى بره. الاسنان بتبقى بره بس قصدي احنا هنا في مصر يعني على حسب حاجات كتير. يعني في ناس الانشورنس بتاعها بينفع، وفي ناس اكيد ممكن تزوده. مظبوط. بس مش بيجي جوه الموضوع على طول. وبره يعني في معظم الدول مفيش الاسنان معلهاش تأمين. فدايما الناس شويه بتبص له ان هو حاجه اكنها مش اساسيه. لا هي اساسيه. لا بتكلم قصدي التأمين بيبص له انها حاجه مش اساسيه. لا يعني ما حلوه النقطه دي على فكره. فعشان كده
بيبقى دايما بيعتبروا ان انت طب انت معاك فلوس زياده يعني فانت رايح تعمل بقى كمان تنظيف لاسنانك. بس لا، بس الاسنان حاجه يعني. لا انا مش بقول انها فعلا يعني كده، بس بقول لا هو يعني ده قصدي انت في حاجات كتير في انت البين بتاع الدنت البين طبعاً، ده طبعاً. الوجع ده وجع يعني وحش. اكيد. فبالتالي هو حاجه اساسيه. طبعا حاجه اساسيه. يعني ما ينفعش يجي لك وجع وما تروحش لدكتور سنين يعني. لا طبعا. انت عارف ان تاني اشهر ديزيز في العالم هو التسويس بعد البرد. يا سلام. والله دي اشهر حاجه، يعني اشهر حاجه كومن في العالم الكومن فلو اللي هو البرد، وتيجي بعديها التسويس التوث ديكي. وعشان كده بتهيالي اللي انا قريت قبل كده ان دايما ان السنان كانت تقريبا اقدم حاجه في الطب. اقدم؟ لا، هو دي قصه. بص، هو زمان ايام القدماء المصريين، هو اول طبيب يعني اطلق عليه كده ان هو طبيب متخصص في الاسنان، كان اسمه هيسن راع. هيسن راع ده بجد دكتور هيسن راع بقى. ده بجد. وكان بيعالج التسويس بان هو بيخلع. ما بيفهمش. ده كان انجاز، ان هو فكره ان هو يعني بيعالج الاسنان. الموضوع ده لو قريت عليه ظريف جدا. عشان كده من زمان المصريين يعني متقدمين جدا في طب الاسنان. على فكره ده بجد، احنا في مصر عندنا في كل التخصصات عبقرة بمعنى الكلمه. يعني انت ممكن تلاقي بتسمع في حاجات كتير قوي، انا عايز اطلع بره مش عارف فين عشان اعمل ايه، انا عايز الدنتل. انت لو طلعت بره مصر انت مش هتاخد حاجه زياده عن جوه مصر. ده حقيقي. مستحيل. من تكنولوجي، من تريتمنت بلان، من اي حاجه في طب الاسنان في مصر هتعرف تاخد احسن مستوى علاجي. ده بجد. ودايما اللي بره في ناس اللي بيبقوا عارفين ان طب الاسنان هنا جامد وكده بيجوا، وكمان عشان ارخص. مظبوط. يعني شوف، مع ان انا كنت بسال انه دايما دكاتره السنان بيبقوا معروفين ان هم اغنياء، بس دايما مصر في الاسنان ارخص من كل البلاد المجاوره. اقول لك على حاجه، كانت لسه عندي بيشنت كان جاي من امريكا. تمام. لا امريكا السنان مش غاليه عادي. الموضوع ده بجد. فهي جايه، هي عارفه كويس قوي هي بتسال على ايه. كانت عايز تعمل زرعه. تمام. اتكلمت معاها. طبعا انا مش بزرع، عندنا دكتور مروان فرحات في العياده ما شاء الله يعني حوت. بس هي بتقعد معايا، انا بدايجنوز وبشوف بعد كده هريفير لانهي تخصص، تقويم، زراعه، جراحه، الكلام ده. فهي دارسه كويس قوي وعارفه الانواع. فقلت لها احنا عندنا الماركه الفلانيه والحاجه الفلانيه، احنا بنشتغل بالسيستمز ده. فلما قلت لها الاسعار، هي قالت لي هو انا هزرع نفس نوع فعلا الزرعه دي؟ فقلت لها قالت لي ده اكتر، يعني بره في امريكا انا 25 ضعف اللي هدفعه هنا. ايوه لا السنان دي في امريكا مش غاليه عادي. انت فاهم الفرق؟ احنا بنتكلم في ايه. وعايز اقول لك على حاجه، هي بره ما كانتش تاخد اي حاجه زياده خالص. ففي فرق في حلو. احنا ممكن نقلب زي تركيا كده في الشعر. فرق في الاسعار مرعب. هو احنا اصلا عايز اقول لك احنا في الشعر بقينا زي تركيا. ده قاعدين انا صح. ده حقيقي. انا مره كنت في اسبانيا ورايح هولندا وفي المطار وباكل جامي بيرز قبل طبعا ما اجي لك يا دكتوره. فاكر انا القصه دي. فباكل جامي بير، ففي حشو راح طلع راح. ما انا قلت ايه ده، الجامي كبير جواها الحلويات دي جواها حاجه بايظه، فاهم؟ لقيت حاجه بتقرمش في اسناني. طلع ان انا الحشو كله طار. فبقى عندي خرم كده في اسناني كبير قوي. وانا رايح في المطار رايح هولندا، فكلمت ناس صحابي قالوا لي في حد صاحبنا وعربي وكده يعملها، لان كلمته قال لي ما ينفعش تستنى عليه. فروحت على ان انا هاخد ديسكاونت، واخدت ديسكاونت اللي هو ان انا شال ايده، عارف انت اللي هو شال الفلوس اللي هياخدها وبتاع، بس دفعني 180 يورو. ده قليل جدا. ما انا بقول لك واخد ده هو ظبطني 180. انت فاهم؟ 180 يورو في حشو. وانا اصلا النقاش بتاعي معاه كان ايه يا باشا، هو الخرم موجود، انت مش هتعمل حاجه، انت بس انت على الجاهز، انت هتحط. انا وانا في امريكا انا عندي اصحابي دكاتره سنان، لما بروح لهم اقول لهم طب عايز انضف، يقولوا لي استنى ولما تنزل مصر اعملها. وهم اصلا اصحاب يعني مش هياخدوا مني الفلوس اللي هي بتاعه الايد ونفس القصه، وهم نفسهم بيقولوا لي لا ما ينفعش الكلام ده.
فلا هو امريكا كل بره مصر عامه السنان غاليه السنان غالية. قوي. وفي نفس الوقت انت بتاخد هنا سيرفيس، يعني انا مش ببالغ، بس هي ممكن كانت تكون احسن من بره بكتير، لان التخصصات احنا عندنا هنا في كل التخصص في بايونيرز، يعني ناس بجد يطلعوا يعلموا الناس بره. هو في كام تخصص في الاسنان؟ كتير، يعني انت عندك من الاول الحاجات الريستوراتيف، الحشوات والكلام ده كله. عندك كراون اند بريدج اللي هي يعني الريستوراتيف داخل جوه، يعني كراون اند بريدج داخل جواها ريستوراتيف. في الروت كانال، العلاج العصب، في الزراعه، في التقويم، في الاطفال، في جراحات اللثه، في تخصصات في الماكسيلو فيشيال، دي حته تانية خالص، جراحه الوجه والفكين. ومفيش دكتور يقدر يعمل 4 تخصصات في بعض. بص، هي الفكرة ان انت لو ركزت في حاجة وفضلت بتعملها كتير خلاص هي دي بقت حتتك. فاهم قصدي؟ عشان كده بقول ساعات مثلا، يعني في ناس كتير قوي ساعات بتتكلم على التكنولوجي، الميكروسكوبس، اللي مش عارف ايه الايه، ما انا ممكن اقعد تحت ميكروسكوب عادي خالص عشان اعمل روت كانال، مش هطلعه كويس. ليه؟ لان ده مش تخصصي. عكس ما تيجي تجيب مثلا صاحبك برضو حبيبي دكتور عمرو الهادي، هيجي يقعد، هو عمل لك روت كانال، هيجي يقعد تحت الميكروسكوب او من غير الميكروسكوب، هو هيطلع ريزلت احسن مني 100 مره. فالفكره فين؟ ان حتى التكنولوجي، يعني مش هقول مثلا ده انا جبت الجهاز الفلاني فانا هعمل الحته دي. الجهاز او التكنولوجي الموجوده دي تول بتساعد الطبيب. فاهم قصدي؟ مش ان انا جبت دي فانا هعمل ده. لا، وبالتالي كمان بعد شويه لما بيقعد يستعمل الجهاز كتير هو بيبقى حافظ الجهاز كويس قوي، عارف ازاي يعمله بيرفكت من غير طبعا اي احتماليه. بس قصدي ان التخصصات مهمه. انت اكيد، ما ده اللي قصدي عليه. يعني جبني كده وحط قدامي مثلا ضرس عقل وقول لي اخلعه، مش هخلعه. بس تقدر تخلعه، بس انت مش هتخلعه لان ده مش تخصصك. لا، بنسبه 80% مش هقدر اخلعه. بنكلم دكتور أسامة على طول. طب وده في الدراسة ايه؟ بمعنى ايه في الدراسة؟ يعني انت في الجامعة بتتعلم كل التخصصات؟ بتعلم كل التخصصات وفي ناس على فكرة شاطرة في كذا تخصص. بس هي الفكرة انا خلاص بقالي دلوقتي داخل في 8-9 سنين شغال بس فينيرز سمايل ميك اوفرز، بعمل اللي هي الريستوريشنز، كراونز، الكلام ده. فهي بقت دي حتتي. طب ما انت يا باشا انت ركز. قلت بتاع 9 تخصصات دلوقتي. ما هو الفينيرز، الكراونز، كل ده نفس الحتة. لكن انا مش هاجي ازرع مثلا، انا مش هاجي اعمل تقويم، انا مش هاجي اعمل علاج عصب. انا الحاجات دي البراكتس بتاعي ما اشتغلتش فيها كتير زي ما انا اشتغلت الحاجات التانية. ودي فايدة التيم وفايدة نجاح اي عشان كده كل عيادة بيبقى فيها كذا دكتور. في لغاية دلوقتي الدكتور اللي بيشتغل حاجات كتير موجودة، وفي ناس شاطرة فعلا في كذا تخصص. بس طبيعي لو انت مركز في حاجة مفهوم. او حاجتين اكيد هتدي فيها مجهود كتير، هتقرأ عنها كتير، هتبراكتس فيها كتير، فتبقى دي حتتك. يعني هي دي الفكرة ان انت يعني ودي فكرة التخصصات في طب الاسنان. عشان كده احنا عندنا في العيادة انت ممكن انت تجيلي في عايز تعمل حاجة معينة، او بنشوف سنانك هتعدي على كذا تخصص. هتعدي على دكتور مران اصل عندي زرع، هتعدي على دكتور اوسي عندي تقويم، هتخش على كذا تخصص عشان خاطر تاخد احسن تريتمنت في الاخر. أوكي. طب انت دلوقتي قلت ان التسويس هي اكتر حاجة في عالم طب الاسنان. تمام. ايه اللي بعدها؟ ايه اللي بعد ايه؟ ايه اكتر حاجة مرض منتشر بعد التسويس بيجي في الاسنان؟ في الاسنان. لا، ما هو التسويس دي هي البداية اللي ممكن تعمل لك كل حاجة بعد كده. يعني قصدي هنقول مثلا في عمليات كتيرة جدا علاج عصب اللي هو روت كانال. بالظبط. هقول لك اكتر من خلع الضرس مثلا، ولا فيش الكلام ده؟ كل واحد كله شغال كله بايظ. انا عندي بقى عامه السؤال بقى لو جاوب الاول. اتفضل. التسويس، انت دلوقتي لو سبت التسويس ده، سبته فترة قعد بياكل في طبقة المينا، دخل قعد لغاية لما وصل للعصب، فانت عملت علاج عصب. طب سببه الاساسي ايه؟
التسويس. طب فضلت سايب التسويس قعد زاد لغايه لما وصل لعلاج العصب والتسويس وصل للجذور فخلعت الضرس، فانت جيت كده خلعت. طب هو سببه الاساسي ايه؟ التسويس. ماشي، انت جبت لنا المريض من اول ما غلط. هي التسويس، اصل هي التسويس، مع ان خلي بالك اقوى حاجه في جسم الانسان هي طبقه المينا، اقوى من العظم. بس على طول مكشوفه وعلى طول عماله بتتعرض لحاجات، بتتعرض لحاجات. ده بسبب ايه؟ الاكل بسبب يعني هنيجي مثلا نتكلم على حد يجي يقول لي انا بغسل سناني كتير جدا وبتسوس. طب اخر مره جيت للدكتور السنان امتى؟ من 9 سنين. طب ما هو يعني، طب بتغسل سنانك بتعمل فلوسنج؟ لا. طب ما انت لما بتغسل سنانك ازاي؟ بيغسلها غلط. تمام. انت لما بتيجي تغسل سنانك فقط انت كده نظفت 60% من سنتك، في 40% مش موجوده بسبب الفلوسنج. نتجنب التسويس ازاي؟ بغسيل الاسنان. هقول لك عشان اولا غسيل الاسنان بطريقه مظبوطه. الفلوسنج يعني ايه مظبوط؟ هقول لك يعني ايه مظبوطه. في ناس بتيجي تغسل تك يلا وارمي. تمام. لا، هو الموضوع مش كده. انت بتمسك الفرشه بطريقه معينه ب 45 ديجريز، بتمسك كل كوادرنت. انت بتغسل وانت بتغسل سنانك لازم الفرشه نفسها بتخش في السنان وتحت الجمس سنه عشان تقعد تنظف مظبوط. ده في فرش سنان دلوقتي بتايمر لكل كوادرنت. انت لو احسب كده انت بتغسل سنانك في قد ايه، انت ممكن تلاقي في 20 ثانيه. لا، انت لازم مينيمم دقيقتين انت قاعد بتغسل سنانك من بره ومن جوه. تمام. بتعمل فلوسنج، ما انت ممكن تكون بتغسل سنانك، هل انت عرفت توصل ما بين السنان للسيرفيس اللي ما بين السنان اللي هو فاهم؟ لا. عشان كده بيقول لك دايما الغسيل السنان لوحده مش كفايه، هو لازم فلوسنج. في ناس ما بتعرفش تعمل فلوسنج او الموضوع بالنسبه لها رزل شويه، اقول له طب هات ووتر جت اللي هو الووتر فلوس. بس فكره غسيل الاسنان بس سنانك هتسوس اللي هو يعني بيبقى اسخف نقطه انت مش شايفه. بس في ناس بتغسل سنانها كل يوم 3 مرات وبتسوس، وفي ناس ما بتغسلش سنانها اصلا وما بيحصلش حاجه. دي جينات بقى غير كده اللايف ستايل بتاع اكلك ايه. في لو ناس بتاكل حاجات فيها وبتاع. سكر كتير، في ناس بتاكل اكل ستيكي، في ناس ما بتاكل اكل كله دايت وحاجات كلها فريش وحاجات. فالاكل بيفرق. طريقه الغسيل الاسنان، بتغسل سنانك امتى، بتغسل سنانك ازاي، بتيجي تعمل الريجولر كليننج عند الدكتور ولا لا. فاهم قصدي؟ لازم تروح تنظف سنانك طبعا كل فتره طبعا عند الدكتور. طبعا كل قد ايه؟ بتفرق من يعني مثلا انا بيجي لي بيشنتس بقول له انت تعالى لي كل 3 شهور، بيجي لي عيانين بقول له انت تعالى لي كل 6 شهور. بتفرق من حد للتاني. الاورال هايجين بتاعك عامل ازاي، حاله سنانك عامله ازاي، كان عندك عملنا لك كام ريستوريشن وعملنا لك كام كراون، ولا كان عندك كام روت كانال. فمحتاجه الفولو اب بتاعك يبقى اسرع من حد اسنانه كلها كويسه مفيش اي حاجه فيها، هو بيجي النورمال او الريجولر تشيك اب بتاعه اللي كل 6 شهور. فهي بتفرق من حد للتاني. بس الطبيعي انت ما تعديش ال6 شهور تكون عند الدكتور بتعمل السكيلينج او الكليننج، يعني ايا كان. في ناس بتقول سكيلينج وبولشنج، كليننج هو واحد. لازم بيعملوا ايه بقى ايام قدماء المصريين؟ بيخلعوا. انا بقى بما ان انت وقت القدماء المصريين ده قلت لنا حاجه، قلت لنا كده ضرس العقل. عندي اسئله كتير بقى على ضرس العقل ده. اوكي. اولا ليه ان في ناس، ليه فكره اصلا ان في ناس بتطلع لها ضرس العقل وناس ما يطلع لهاش؟ تمام. وهل ده، لان انا عارف اللي انا فهمته قريت كذا مره ان ضرس العقل ده دايما بيبقى بسبب ودايما مع التطور بتاع الناس ان هو من بقى جنريشنز، من اجيال، من ملايين سنه، ازاي فكنا اتغير فكان في مكان واختفى. الفكره بمنتهى البساطه، الاكل زمان غير دلوقتي. زمان كانت الناس الاكل كله اكل جامد، والبلانتس نفسها حاجات جامده، والناتس حاجات كلها يعني محتاجه فورس جامده على السنان. والفيتشرز بتاعتنا نفسها كانت اكبر شويه. تمام. فكنا بنحتاج ضرس العقل. وحاجه كمان الكلام ده برضه انا بكلمك في حاجات ايام القدماء المصريين. ملايين بنتكلم في منهم. وفي ناس تانية كانت بتقول ان من كتر الحاجات الناشفه اللي كانت بتتاكل فالسنان كانت بتتكسر، فدروس العقل كانوا بيستخدموها ان هي بتريبليس
السنان اللي اتكسرت، فكانت الناس بتستخدمها. مع الوقت احنا فكنا شكله اتغير بقى، في بقى الاكل مطبوخ، في اكل هيلثي، في شوكه، في سكينه، في الموضوع اختلف. فبالتالي دروس العقل بقت كتير قوي، يا اما بتبقى horizontally impacted محشوره بالجنب، مش طالعه على الاخر، طالعه بس عامله مشاكل جامده في اللثه، بيبقى ليها. فانت قصدك ان كل لما احنا فكنا شكله هيختلف، تخيل مثلا كمان 50 سنه 100 سنه والاكل طبعا هيتغير اكتر، هتلاقي بقى في ناس، بقى في مثلا ناس بتاكل فيجيتيريان اكتر، ناس بتاكل مثلا زرع اكتر وحاجات خضار اكتر من والحاجات الجديده اللي طلعينها. ده معناه ان الفك شكله هيتغلف اكتر. في الاخر الكلام ده انا بكلمك على حاجه من يعني انت فاهم ايام القدماء المصريين. فهي مش فكره ان هي قدام، انت ممكن انت تلاقي ضرس العقل عندك طالع عادي جدا وما فيهوش اي مشكله، ممكن تلاقي عنده هو لا الفك اصغر سنه فهو طالع امباكتد بطريقه معينه. ممكن هي لغايه دلوقتي في وقتنا ده في يعني كل حاجات موجوده. في حد ضرس العقل عنده طالع طبيعي ومش عامل له مشاكل، في حد ضرس العقل عنده امباكتد وتحت جدا جدا وعامل له مشاكل. ما انا فاهم قصدي. انا قصدي بس ان هي لو احنا زودنا مليون سنه كمان مثلا ممكن فعلا نوصل لمرحله ان ما يبقاش في حد عنده ضرس العقل ده اصلا. يعني اشك بس ممكن لما في ناس لغايه في وقتنا ده بتطلع من غير ضرس عقل. يعني عادي، في ناس ضروس العقل مش بتطلع لها، في ناس عندها اسنان طبيعيه عند اي حد بتبقى ميسنج، يعني بتبقى موجوده. ايه ده؟ يعني في حد ممكن فعلا يبقى في ناس بتبقى congenital missing، في ناس بتبقى طالعه ما عندهاش اللاترالز اللي هم بعد السنترالز، في ناس بتبقى يعني في ناس كتير جدا بتطلع باسنان ناقصه اصلا. فعلا. بس هو دايما اشهر واحد، هو دايما الناس تقول لك انا رايح اخلع مثلا ضرس العقل. انا دايما مظبوط. وضرس العقل انا دايما كده، طالما هو انا بالنسبه لي مش عامل مشكله، بغض النظر انا ما اعرفش اخلعه يعني بس لو هو مش عامل مشكله تمام انا ما بخلعهوش. طب ما انت ممكن تلاقي ده ال7 او اخر ضرس يعني السكند مولر، وده ضرس العقل هو مسوس لي ده. اوكي، ما انا لازم اخلعه عشان اعرف اعالج ده. فاهم قصدي؟ في ناس بتلاقي ضروس العقل عندها طلعه طبيعيه جدا وفي نورمال بايت، هخلعه ليه؟ اوكي. وفكره حتى ان احنا نعالجه، حتى يعني من ناس كتير قوي مش بتعالجه، في ناس بتعالجه. فكره الاكسسبيليتي، انا يعني في ناس كتير ما بتعرفش توصل له. فاهم قصدك. ما بتعرفش توصل له عشان تعالجه. فاهم قصدك ايه. وده هل دي حاجه بتتصلح ممكن برضو بالتقويم والكلام ده، ولا ملهاش علاقه خالص؟ دروس العقل ان هي لو انا ظبطت الفك نفسه بالتقويم هل ده ممكن حاجه تخلي ان ضرس العقل لو كان فيه مشكله؟ كل ما اقول لدكتور مبروك او دكتور اوسي عندنا حاله تقويم، يبص يقول لي اخلع ضروس العقل وكده تعالى اتكلم معايا. فعلا. ايه الجديد اصلا في عالم التقويم ده؟ انا عارف التقويم ده في دلوقتي حاجات جديده بقت مش متشافه. مظبوط. بص يعني هكلمك على التقويم، بس برضو حابب اوصل فكره معينه ان احنا بنتكلم ان جنرال، ده برضو مش تخصصي. طبعا فاهم قصدي؟ بس هكلمك على التقويم عامه بعد اذنك يا دكتور اوسي. التقويم في نوعين، في حاجه بتبقى فيكست ثابته، وحاجه بتبقى ريموفبل بتتشال وبتتحط. تمام. الحاجه الفيكست في منها حاجتين، الميتال اللي هو القديم ده بتاع زمان ده مظبوط، وهو على فكره وهو احسن حاجه لغايه دلوقتي فعلا. ونفس البراكتس اللي انت بتشوفها دي بتبقى بورسلين عشان شويه ما يبقاش شكلها قد. تمام. وفي الريموفبل. الفرق ما بينهم ايه عندنا هنا احنا في مصر؟ دايما بنخلي الريموفبل اللي هو الترانسبيرنت اللي بيتشال وبيتحط مثلا بتلبسه 16 ساعه في اليوم بعدد الاينرز. مثلا بتيجي تاخد المقاسات، انا اديتك 6، هتقعد تلبس ده اسبوعين، بعد كده سايز 2 سايز 3 سايز 4 فاهم قصدي؟ لغايه لما السنان تتظبط. بناخدها دايما في كيسز ما فيهاش، مش كيسز جامده، مش كيسز كومبليكيتد. الكيسز الكومبليكيتد دايما بنلجأ للفيكست اللي هو القديم بتاع زمان. بالظبط. هو مش قديم، هو ده احسن حاجه. لا يعني قصدي اللي هو المتعارف عليه. حد عنده الانياب نفسها امباكتد فوق خالص. انا ده هنزله ازاي؟ بتقويم شفاف.
ده ساعتها انت دكتور الجراحه بيتدخل ودكتور التقويم بيتدخل، بيعملوا زي اكسبوجر، بيفتحوا على الانياب من فوق ويربطوها بجولد تشينز وينزلوها. اوكي فاهم قصدي؟ فده ازاي هعمله بحاجات ريموفبل. فدايما الريموفبل بناخده في الكيسز اللي هي البسيطه المينيمال. ليه؟ لان ودايما بشوف ان مش بندي اللي هو انت البيشنت ساتسفاكشن او ايه انا يعني انا ايه، انا في حد بيبقى عايز لا انا سناني عايزها بالمسطره، هقول له لا روح اعملها بالتقويم الثابت. ليه؟ لان دايما بيقولوا يعني دكاتره التقويم بتشوف ان الريموفبل بيوصل ل 80% مثلا نتيجه حلوه. عشان كده في دكاتره كتير بتعمل الريموفبل واخر شهر تروح عامله فيكست، يقول انا بدل لما انا كنت هقعد سنه مركبها انا هركبها لك لمده شهر بس اظبط. بس هو الفيكس ده متعب قوي بصراحه. الايه الفيكس ده شكله متعب، انا ما حطوش بس شكله ده متعب. في لينجوال بريسز في من جوه كمان. فعلا بس مزعجه. ده اللي بتقعدوا تشتغلوا بيه العيانين اللي هو هنشيله كمان شهرين بالظبط. يعني يجي تكتشف ان الشهرين دول في الاخر سنتين والواد يا عيني عمال يروح للدكتور كل يوم يجي يقول لك انا هشيله بكره، يروح يقول لي قال لي 6 أسابيع كمان. مظبوط. والتقويم بيحتاج اهتمام يعني التريبل بسنانك وانت حاطه، لان انت حاطط براكتس على اسنانك، بواقي الاكل بسهوله بتتكون طبعا حوالين فبتلاقي بقى كده حد فاكك التقويم سنانه كلها مسوسه. فاهم قصدي؟ فانت لازم اهتمام جامد جدا جدا بالاسنان وبغسيل الاسنان وفي فرشه معينه للتقويم. ما ينفعش تعالج حاجه وانت لابس التقويم. واحنا ليه احنا المفروض بنصلح مش بنأذي. فلو لقيت قصدي لو واحد سوس ما تعرفش تعالج له التسويس وهو لابس. لا طبعا بنعالج عادي خالص. أوكي. بس ساعات يعني عشان اعالج له التسويس بيبقى دكتور التقويم معايا عشان خاطر يفك لي البراكت او يشيل لي الواير او كده، اعمل التسويس ويرجع ركبه. ايه اصعب عمليه في عالم الاسنان؟ اصعب عمليه؟ لا في حاجات كتير. اصعب واحده اللي هي دايما لما حد يجي يبقى عنده دي تقوم انت ايه؟ انا بالنسبه لي كاسنان مش عايز قوي اخش في حته الماكسيلو فيشل لان ده تخصص كبير جدا جدا. انا هكلمك على الدنتل. انت بتبقى جاي بالاخر خالص ايه لما بتوصل ان المريض ما بقاش عنده اسنان او سنانه كلها لازم تتخلع لسبب ما. تمام؟ ده خلاص انت كده جبت اخر خلاص زي لما يبقى في ظرف اسنان يشيلوه يحطوه في كوبايه. ده زمان بالظبط. في ناس بتعمل الريموفبل، ويعني تخيل حد مثلا سنه مش كبير، هو مش يعني حتى الكبار في السن جدا مش بيستحملوه الريموفبل. بيوجع يعني؟ لا هو ولا بيتناسي حتى كراحه ليك انت تحس انت شايل. فاهم قصدي؟ فاكتر عمليه في طب الاسنان بتبقى لما بنزرع فك كامل. طب ايه الزراعه دي؟ يعني ايه زراعه اصلا؟ تمام. يعني انت دلوقتي قلت ان السنان ما بتطلعش وبصت لنا البصه المعينه اللي هو ايه ده؟ انتوا ما تعرفوش بنزرع السنه وبنشرب ميه بتطلع ولا ايه؟ انت كنت ايه؟ انا فاصل وانا كت بس عشان عايز اتكلم مع الراجل ده في حاجه. رجعنا لكم من خناقه بسيطه كانت سريعه هدينا فيها النفوس. عايزين نعرف كدكتور اسنان راجل كباره مخضرم، ايه هي الزراعه؟ الزراعه دي زي ما انت كنا بنتكلم من شويه. ايوه دي اخر حاجه بنلجأ لها. احنا فقدنا السن. نتكلم جد دلوقتي. نسمع يعني. ماشي. احنا فقدنا خلاص السن. تمام. ايه اللي بنعمله؟ دي بتبقى حاجه تيتانيوم بتفرق من كل واحد لتاني. يعني مثلا ده المعدن. ايه التيتانيوم؟ مش ده معدن؟ التيتانيوم نوع من انواع المعادن. يعني بقول لك هي معموله من تيتانيوم. يوجا هنلعب يوجا بعد. انا عندي سؤال، هو التيتانيوم ده جيلي؟ لا معدن. ما انا بقول لك معموله من ايه. ما انا بسالك. انا ما هو اكيد تيتانيوم معمول. لا هو عايز يقول لك يعني انت بتقول لي معدن فبقول لك تيتانيوم. عايز يقول لك من الاخر انجز. تمام. لا بجد والله. بص
الزرعه دي قبل ما كات تاني ولا كات تاني ولا اكمل لا انا بعمل اللي هو التنفس ده اللي هو اوكي اولا الزراعه بجد من التخصصات المهمه جدا جدا، وبتحتاج الدكتور يكون فاهم كويس قوي هو بيعمل ايه. تمام. بجد بيحتاج الدكتور يكون فاهم كويس قوي هو بيعمل ايه، ده تخصصه، دي الحاجه اللي هو بيعملها، لان هي عشان ما نخيش قدام. تمام. طيب هي عباره عن ايه ببساطه؟ احنا بنجيب الزرعه والمريض بيعمل حاجه اسمها CBCT، بيعمل اشعه مقطعيه. ايه الزرعه دي؟ ايه الزرعه؟ هموت واعرف ايه الزرعه. انا هشرح لكم. الCBCT ده انت عندك دلوقتي ضرس مثلا مش موجود خلاص، مخلوع. تمام. ماشي. بنقيس الطول والعرض بتاع العظم عندي. تمام. لقيت مثلا ان انا هزرع مثلا زرعه 8 في 3.5. تمام. بنجيب الزرعه دي، هي بتبقى حاجه تيتانيوم، ممكن نبقى نعرض صورتها عشان الناس برضو تبقى فاهماها. بنعمل دريلينج، بتحفر جوه مظبوط في العظم. ماشي. على قد المقاس بتاع الزرعه. تمام. على فكره البروسيس دي سهله جدا وسريعه جدا، وبجد انا اشعرت وانت بتحكي اصلا نون بينفل، يعني اسهل بكتير من الخلع بكتير. اوكي. تمام. طيب بعد الزراعه بيبقى فيها زي ثريدز كده، بتبقى طالعه جذور، مش جذور، اللي هي بتبقى عامله زي شويه زي عارف المسمار. تمام. فاحنا لما بنيجي نعمل دريلينج للزرع وحطينا خلاص الزرع على بالظبط، احنا عارفين احنا حاطين الزرع فين، الطول ايه، العرض ايه، الكلام ده كله، بنقفل عليها وبنستنى 3 شهور. بيحصل ايه في ال3 شهور دول؟ بيحصل حاجه اسمها اوستيو انتجريشن. يعني ايه؟ العظم بيبتدي يتكون حوالين الزرعه، الحته التيتانيوم دي بالظبط، يبتدي يتبني العظم حواليها، وخلاص الاثنين بيبقوا بياكت از يعني وان يونت، خلاص هي حاجه واحده. نقدر بعد زي لما العظم بيتكسر كده وبيحطوا البتاع، فبيحطوا زي مسامير فبيخشوا. تمام. بالظبط. فالفكره في ايه؟ ان انت بتيجي بعد 3 شهور بنفتح على الزرعه دي، بنحط اكسسوري تاني حاجه فوق الزرعه، وناخد سكان للسنان بالسكانر، ونيجي نركب الكراون. فانت لما بتيجي تزرع ضرس، انت بتزرعه، بتستنى 3 شهور، بعد 3 شهور بتركب عليه الكراون. ايوه. طب قولي. معاك؟ خلصت؟ لا، ما انا هشرح لك حاجه تانية، بس قولي. انا معاك. انا مش فاهم، هو انت الزرعه دي انت حطيتها بعد الدريلينج؟ دكتور مروان اللي بيحط الزرع، مش انا. ماشي. دكتور مروان. دكتور مروان، انت بعد دكتور ما مروان بتحط فرحات. دكتور مروان فرحات. ماشي. انا خلاص كلامي مع دكتور مروان. بعد ما بتحط الزرعه وبعد كده بتجيب كراون، طب هي الزرعه دي بتطلع ايه بقى في الاخر؟ ايوه، شو يبقى هو لما انا اقول لك من الاول هو كان فاكر ان هي بتطلع كراون لوحده، انا مش غلطان صح؟ بص، هي على فكره انا ممكن بجد يعني انت الزرعه دي بتحطها ليه لا مؤاخذه؟ انت ما عندكش خلاص يعني ما عندكش روتس، ما عندكش جذور، فانت محتاج من الاخر يكون جوه في حاجه بتملى، يعني بتملى بيها الكراون. بنحط الزرعه. انت عارف ايه المشكله؟ ان انتم مسمينها زرعه دي لوحدها بتلخبط. بس بنحط حاجه تيتانيوم قد كده، مسمار، حته معدن. حته أيوة. معدن. ايوه. بنحطها جوه دخل الحرفيين على ان انا يعني جوه الفك، ميكانيكي، مصابي ميكانيكي جوه الفك يا ريس. تمام. بعد ما نحط الزرعه دي جوه الفك بنقفل عليها عشان تلقم. ما انت بتقفل عليها دي بحس ان هي تبتدي بقى ايه. لا، ما انت انا ما ينفعش اعمل عليها لودنج. يعني انا مثلا، ما الزرعه بقت راكبه تمام، لو حطيت عليها الكراون وعملت عليها الفورسز دي ممكن تخلي الزرعه تفشل، يحصل فيلير. ليه؟ لان مفيش عظم لسه اتكون حواليها، عشان كده بنستنى 3 شهور. طيب في حالات تانية، مثلا حد عنده السنترال سنة اللي في النص او حاجه، ما ينفعش، اللي هو انت هتمشيني ازاي؟ تمام. لو العظم عندنا يسمح وحطينا طول زرعه مناسب، بنقدر نعمل حاجه اسمها immediate loading، بنحط على طول كراون على الزرعه. ماشي. تمام. بس بيبقى حاجه مؤقته بيقعد بيها لمده 3 شهور. الماتيريال نفسها بتبقى مختلفه، ولازم بقى ياكل على، يعني حاول ما يدتكش عليها جامد، بيأفويد خالص اي اكل عليها، فلازم ياكل على وهي مينلي بتبقى في الانتيريرز، في السنان اللي قدام، فبنقول له ما تقطمش عليها.
فاهم قصدي؟ فدايما بنعمل immediate loading. عشان كده ساعات الناس تقعد تقول ده الكراون بتاعي اتكسر او لا دي ملهاش علاقه بدي خالص، دي قصه تانية. دي قصه تانية خالص. كريم بيحاول كريم بيحاول والله بحاول. انا حاسس اديله شرف المحاوله. هل انا مش عارف اوصل المعلومه أو مش عارف أو مش عارف هل هو الموضوع احنا يمكن عشان كلمه زراعه انتوا ممكن تسموها احنا بنملى خرام. لا ما ايه ده في ايه بقول لك بنعبي هو يعني بحط اسمنت. هو اللي انت بصب قلت اللي انا فهمته ان انت بتخرم خرم فبقى اللي جوه لسه ده بقى اصلا فاضي. تمام فانت مليته بالحوار اللي انتم مسمينه الزرع اللي هو اصلا معدن. هشرح لك حاجه وبعد كده حطيت عليه كراون عشان كراون يبقى تحتيه اساس. هشرح لك حاجه. في حاجه اسمها immediate implant وحاجه اسمها delayed implant. واحد يعني حالا وواحد كمان شويه. مظبوط. دلوقتي انت عندك ضرس دلوقتي مسوس خالص وكله متدمر والجذور كلها مسوسه. لما جينا عملنا ال 3 دي لقينا ان عندنا عظم يسمح ان احنا نخلع ونزرع في نفس الوقت. تمام. ده بيبان بس بالاشعه المقطعيه. مظبوط بيبان بس بالاشعه المقطعيه. تمام. الموضوع بقى يسمح لنا ان احنا هنخلع ونزرع بنعمل immediate implant. ماشي. وممكن ال 3 دي يبين لنا ان مفيش عظم فاحنا هنضطر نخلع. بعد ما بنخلع العظم بيرجع يكون نفسه بقى تاني البتاعه ونستنى العظم يتكون حواليه. احنا خلعنا وما زرعناش. خلعت الضرس ما زرعتش. تمام. استنيت 3 شهور مثلا العظم يرجع يتكون تاني عشان يبقى عندي مكان اعرف ازرع فيه. تمام. اقول لك عارف الشنيور وبتحط مسمار. انا لعلمك هو ده اللي انت بتقوله انا هو ده اللي بتخيله. هو كده شنيور بمقاسات معينه ومسمار وبتروح حاطط مسمار. بس انا عمري ما هاجي اقول لك والنبي علق لي اللوحه دي ازرع لي مسمار في الحيطه. معلش صح. هي الكلمه الاطباء كلهم في العالم بيعتذروا لك ان هي اسمها امبلنت او زراعه. احنا بنعتذر لك. انا مش فاهم فين الزراعه في الموضوع بس ماشي. ايه اغلى عمليه في اغلى عمليات في طب الاسنان يا اما لما بيجي حد كل اسنانه فاقد كل السنان خالص وعايز حاجه فيكست حاجه ثابته مش حاجه متحركه. فبيزرع الفك كله فوق وتحت. تمام. خرام ياما زرع بقى بيقعد يرمي التيتانيوم ده في كل بس احنا مش معنا في حاجه برضو. انا مثلا عايز اعوض 12 سنه انا مش هزرع 12 سنه. انت ممكن تزرع فك كامل على 4 زرعات. ممكن تزرع فك كامل على 6 زرعات. ممكن. فاهم قصدي ليه؟ لان هم في الاخر الزرعات دي كلها بتبقى كونكتد ببعض بتحط عليها حاجه فيكست. السنان كلها بتبقى فيكست. بتعمل مشتل يعني. وفي حاجه برضو من الحاجات ان فكره يعني احنا بنسكان يا بس اديني فرصه اشرح. انا موضوع الزراعه ده ابتدى انا اتكلمت كتير في تخصص مش بتاعي. طب انا عندي بقى سؤال بره الزراعه عشان كفايه زراعه. كل ده هشرح لك. يعني انت مثلا هشرح لكم حاجه تانية. في ناس العظم عندها مش كافي خالص بتعمل حاجه اسمها زيجوماتيك امبلانتس. بتزرع في عظم الخد في الزيجوما. ودي عمليه معقده جدا جدا وعمليه برضو غاليه جدا وغاليه جدا جدا وبجد الدكاتره اللي يعني عندنا برضو الدكتور هيثم معيرجي ما شاء الله عليه فيها توب. ليه؟ لان هي العمليه دي الكومبليكيشنز بتاعتها مش ظريفه. فان حد انت مثلا بيجي لك عيان انا عايز اعمل زراعه مفيش عظم. طب احنا هندخلك عمليه بنج كلي هنزرع لك الاول عظم بعد كده تستني من 6 ل 8 شهور بعد كده نحط لك الزراعات بعد كده تستني 3 شهور كان نعمل لك التركيبات النهائيه. مفهوم. ده بالنسبه لها كده انتوا انا فبيبقى مقصر المده ان هو داخل على فوق على طول. بنزرع في الزيجوما. مظبوط. تمام. عمليه دي برضو من العمليات اللي تعتبر معقده وغاليه. هي دايما معروف في طب الاسنان ان الزراعه انت كده جبت احكي لي بقى. طب الجديد القصه الجديده في ناس كتير كده بالذات في بره ورابرز وحركات من دي بقوا فجاه بيحطوا الالماظ والحاجات دي كلها وذهب والسنان القصص العجيبه دي. حلو قوي السؤال ده. حلو. ارد عليه اقول ايه ده؟ طيب اللي هو قول لي ايه برضه سؤال جاهل. لا يعني قول لي معاك. بيركبوا الذهب ده بيتركب ازاي؟ يعني هو مش محتقرني انا شخصيا. لا هو عامه لا هقول لك على حاجه ده. هو بالنسبه له المشتل اللي هنا الجناينيه اللي قاعدين معاه مش عارف ايه احسن هو عايز بودكاست على البي بي سي
ميديكال جورنال. اتفضل. لا بجد. طب انت عارف ايه احسن نوع كراون لجسمك دهب. ويقعد؟ جولد كراون. ايه ده؟ انا كنت بقى ماشي. ماشي تمام. ده احسن حاجه. فلا هو بجد أيوة، موضوع في ناس الف- بقى اللي هي بتعمل تلاقي جولد بقى. كراونز ايه؟ عيار كام؟ ما لا ما بعملهاش، مش بنعمل جولد كراونز. ماشي. يعني هي- الناس اللي بتحط اللي هو الالماظ والحاجات دي، ده بيشيلوا السنه ولا دي بتركب بس فوق السنه مش اكتر؟ في ناس على حسب. في ناس الالماظ اللي انت شايفه ده ساعات اولا بيبقى مش حقيقي، بتبقى اللي هي التوينكلز والحاجات الجميله دي. لازقها قصدك يعني؟ لازقها بس ده كده. في ناس بتعمل الحاجات لا، دي ب بس في 100,000 ناس دولار أغنياء، ولا آه. 50,000 ما انا بقول دولار لك ده وحاجات كده. الكومن هنا. لا أوكي. كلمنا على الاغنياء احنا. لا ما حتى هنا ده الكومن، وانا اصلا مش بحبها خالص. بره هنا انت فين؟ هنا في مصر في ناس كتير بتحط، تلاقي حاطه على اللاترال، على التاني لا سنة. لا دي ناس بتهزر. أي- لا هو أي- بيتكلم على اللي بيسموها هو الجريلز. 50 سنت مثلا يوم بيسموها جريلز. ماشي، مبتسم ما هي- تلاقي بتلاقي جولد كراون او تلاقي آه. مش جولد كراون. في ناس دلوقتي بتغير سنانها كلها، لا بيخلوها لا، كلها هقول لك، ألماظ. الحاجات اللي كلها بتشوفها دهب. شكلها غريب قوي دي وكامله، دي حاجه بيبقى بس عاملها يصور بيه. يعني هي هياكل ازاي المنظر اللي ما انت عشان كده كنت بتشوفه بسألك. اللي هو شكله غريب ده بتبقى حاجات معموله بس تصوير او كده، وبتبقى فعلا معموله ممكن من دايموندز او معموله من جولد او كده، بس ده بتبقى ده مجرد لزق بس بيحطوه خلاص. لكن هيعيش هياكل على في ناس عايشه آه. بسنان جولد كراونز. في تلاقي مثلا السنه دي، لو قلت لي حد عايش ان السنه دي جولد لكن حد عامل بقه كله الماظ وذهب، هياكل ازاي يعني؟ هياكل ايه؟ ياكل الشهد ده عايز تعملها؟ لا انا هي كنا نعملها البودكاست الجاي. انا معيش فلوس انضف. عايز تعملها؟ نرجع تاني لفكره الزراعه. فانت بتتكلم ان الزراعه انت حابب الزراعه؟ لا خالص والله، بس لا، عشان احاول اوصل لك المعلومه. لا وصلت. وصلت وهنحط فيديو عشان ممكن نشوف. تكون هي اكتر عمليه مكلفه في طب الاسنان، لان انت داخل جواها كل حاجه. انت لو في اكستراكشنز، في حاجات هتتخلع، فده لوحده ليه فلوس بتدفع. لو هتزرع، ده الزراعه نفسها ده فلوس تانية بتدفع. التركيبات المؤقته فلوس بتدفع، التركيبات بعد كده الثابته فلوس بتدفع. فالكومبو بتاع الزراعه بيبقى مكلف وبيحتاج ناس فعلا متخصصه في الحته دي. لا مفهوم. انت بتبتدي حاجه من الاول وجديد يعني، فطبيعي ان انت وممكن على فكره في عمليات زراعه بتتعمل عادي عندنا في العياده، عادي جدا، حتى لو فك كامل بتتعمل جوه العياده. وفي عمليات زراعه بتتعمل بنج كلي. وده اهم حاجه في طب الاسنان من وجهه نظري، المريض انه يبقى مستريح نفسيا للدكتور. يعني انا لحد النهارده كنت مستريح جدا والله العظيم. يعني ولعلمك هو اصلا دكتور نجوم ولاعيبه كوره يا جماعه. على فكره شركس هو اللي كلم لنا الكابتن سعد سمير واقنعه انه يجي في الحلقه. لا ده وبيعمل كل النجوم اللي ممكن تتخيلهم ولاعيبه الكوره. فهو فعلا من اجمد دكاتره الاسنان في رايي. غير طبعا اللي حصل في نص الحلقه ده، احنا اصحاب ده اخويا، فعادي يعني ما تفتكروش ان احنا بجد بنغلس على بعض. لا بس هو هقول لك على حاجه بجد. طب الاسنان عشان الانتيتي او المؤسسه كلها تنجح، لازم يبقى فيه تخصصات كتير. الناس دي بتساعد بعض. الناس دي انا الحته دي مش بتاعتي، فانت هتعملها عشان انا عايز اعمل له كذا. بتاخدوا نسبه من بعض بقى؟ ايه، انا باخد نسبه من كله في العياده. لا سيبك من عيادتك يعني. لو انا رحت للدكتور وقال لي لا انت لازم تروح لدكتور، لا السمسره دي ما بعملهاش. لا ده مش يعني لا انا قصدي ممكن تبقى هي لا ما هو بص في يعني احنا عندنا الحمد لله في العياده كل التخصصات موجوده. فما في المريض ما بيطلعش بره. هو مش محتاج يطلع بره، هو كل حاجه موجوده في العياده. اللي هي شون دانتل او يعني كانت الاول شون اثاتكس، بعد كده اسلام اخويا وحبيبي ما هو اتكلم عليك في الحلقه يعني انت عارف ده اهم واحد في حياتي كلها. بس ما تنمرش عليا. هو كان لا بجد والله هو يعني من الناس بجد اللي اثرت لي انا ودكتور عزت كتير قوي في مشوارنا بصراحه. لان اخبار دكتور ساره ايه والنبي؟ دكتور ساره ده انا عارف يعني، سلم لي عليها. هسلم لك عليها. ساره بالمناسبه دي يعني مش دراعي اليمين. لا ساره يعني عملت لي اسناني صح صح كده. ايوه. ايوه امتى؟ رحت نظفت.
انا اللي قلت لك. انت اللي قلت لي عليه. طب بالنسبه للسمسره اللي من بره عالم الطب عادي؟ دي موجوده. طب ما انا شغال نار معاك. نار نار نار، نجوم شغال، سحب شغال، كل حاجه. فين بقى الأبيج؟ بعد الحلقه. عشان هنصوره. الفكره كلها مالك في ايه؟ ما انا معرفش خلاص الموضوع خلص. انا اسف في حاجه مهمه. ما اعرفش، حسيت ان احنا لسه بنتكلم. لا انا هكلمك بجد. لا الاصل لازم بجد يعني لازم اتكلم يعني حته اسلام ده ما ينفعش تعدي كده. اسلام طب كمل كمل. والله العظيم هتطلعي بره، مش بهزر. مش هينفع. ده بطلي ضحك. ماله اسلام على فكره. انا ساره يعني انا مش عارف من غيرها كنت كملت الحلقه ازاي. بجد حبيبي. تعرف كمل. هكمل انا. لا استنى ايه ده. لا بص والله اسلام الفكره الاسلام طبعا هو اخويا الكبير وحاجه مهمه جدا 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 في حياتي. انا كنت من الناس المحظوظه عامه في طب الاسنان، لان اشتغلت مع دكتور فيصل ابو لبن. ده يعني بجد دكتور كل هدفه في الحياه هو مش هو عايزك تتعلم، عايزك تكبر، يعني اداني بوش جامده جدا جدا في حياتي. لما جيت افتح عياده انا ويعني عزت ده بجد دكتور عزت ده ربنا وفقني فيه كصديق وكشريك وكطبيب. يعني هو يعني جيت لما فكرت ان انا عايز اعمل بروجكت او عايز اعمل حاجه مع حد، ما كانش عندي اوبشن، هو كان لازم عزت. فلما جينا قعدنا مع بعض وفكرنا وخططنا وكل حاجه، حسينا ان احنا نوعا ما ممكن نخيش، لان البروجكت كان كبير علينا. لما جيت قعدت مع اسلام واخدت رايه، هو ايه اصعب حاجه في اي بروجكت؟ احنا دلوقتي انتيتي، عدد دكاتره مرعب، تمام؟ ايه اصعب حاجه في البروجكت؟ التسويق بتاعه. بالظبط. هو ادالك البراند، وبراند ويل استابليشد، ادالك الباك اوفيس مرعب من بقى كل ماركتنج، بي ار، كول سنتر، الحاجات دي كلها احنا بصراحه ما تعبناش فيها، خدناها كلها على الجاهز. فعرفنا نركز في حتتنا قوي، نجيب احسن اجهزه، نجيب احسن دكاتره، نجيب احسن. فعشان كده الحمد لله ربنا وفقنا في تيم قوي جدا جدا جدا، ووفقنا باسلام. يعني انا اسلام قبل اي حاجه في حياتي بعملها باخد رايه فيها، فان انا دلوقتي ابقى معاه في حاجه ده كان بالنسبه لي حلم واتحقق. فالحمد لله اسلام بالنسبه لي يعني، وكفايه هو اللي عرفني على باسل. فاكر ولا ناسي؟ انتوا عاملين عامه انتوا الاثنين شغل جامد قوي والله. فاكر ولا الله ناسي؟ يسامحك يا اسلام. الله يسامحك حبيبي. لا والله فعلا عاملين شغل جامد جدا. لا بجد يعني الحمد لله. مكوشين على السوق. عملوا ايفنت، عاملين ايفنتات في الماظه وبتاع يا باشا. ده فكرني احكي لك حاجه بعد الحلقه ليها علاقه بايفنت الماظه ده. ايه بقى؟ بعد الحلقه احكي لك، او اسلام كلم اسلام دلوقتي يحكوا لك على السبيكر، مش هيفرق. هو دايما بيفكر اوت اوف ذا بوكس. احنا هنعمل ايفنت في الماظه في بير، هو فعلا ساعدنا ان احنا ننط كذا ستيب، وركزنا وعرفنا نركز قوي احنا في حتتنا، الحته الدنتل. ففجاه لقينا في ظرف 8 شهور العياده سمعت الحمد لله رب الحمد لله بطريقه قويه جدا جدا جدا. بس ده مش بس بمجهودي ولا مجهود دكتور عز، لا ده بمجهود الدكاتره اللي معانا، اللي فعلا بتتعامل ان المؤسسه دي بتاعتهم، لان هي فعلا بتاعتهم. فالحمد لله يا رب العياده. لا انتوا عامه اللي خدت بالي منك انت واسلام وانتوا بتتكلموا على الشين، ان انتوا عاملينها ان انتوا كل الدكاتره عاملين زي انفايرمنت حلوه، كلكم حاسين ان هم جزء من مشروع كبير. طبعا ودي حاجه مش سهله طبعا. بس الدنتل لسه في التجمع بس، صح؟ الدنتل في التجمع بس مش عارفين يعني الفتره الجايه. احنا ان شاء الله عايزين نفتح في زايد، بس مستنيين. بس حتى احنا لسه ما كملناش سنه على عيادة. طب بقول لك ايه، قول لي شركس ما تيجي، مش عايز تعمل حاجه للناس اللي بتتفرج علينا؟ يا سلام بس يعني كده نعمل لهم مثلا اللي يعني اسلام عمل فاوتشر $500 $500 وبص
هيعمل لك محل تنظيف بتاع. لا تنظيف ايه، ما هو التنظيف دي حاجه بسيطه يعني. طبعا. طب قول فينير. لي عايز انا مش عايز، انا للناس، انا كده كده انت بتعالجني ببلاش طبعا. انا جبتك يعني احنا لا هو يعني احنا ممكن برضو نعمل نفس الفكره، نعمل فاوتشر ب $500 في دانتل. احنا على فكره البودكاست بقى دولارات بس. هو احنا ما بيطلع لناش دولار احنا لاي تريتمنت، ما حد يكرمش لنا $500 بقى هو ماشي. لاي حاجه في طب الاسنان. فاحنا دكتور شركس طبيب اسنان مخضرم في شون كلينيك، عامل فاوتشر $500 للي هيكسبوا معانا. هيروح يستعمل يا جماعه برشاو $500 في العياده، يقضي يوم في العياده، يقضي يوم اي سيرفيس، اي حاجه ان شاء الله، ليزر حتى اي حاجه. الزراعه اللي انت حبيتها جدا هي بقى اقل من $500. لا ما هو بقى يدفع الفرق. ماشي. ده انت بتجر زبون. لا بجد. احذف عم ناصر، مفيش احمر. ما هو انت مش ده اللي انت اللي هتاخده بس. فاحنا كده عندنا هديتين يا جماعه في حلقه النهارده. عندنا فاوتشر $500 في شون. حاسس ان انا فاكر القناه بتاعت التيت بتاعت زمان، دهب فاكرها دي بتاعت سترايك، وغساله، ثلاجه، مايكروويف، توستر، تميمه. عندنا الفاوتشر $500 طب هنعمل ايه؟ يكتبوا ايه في الكومنتس وبعدين نختار منهم عشوائي. اللي هيشرح الزراعه زي ما انت. لا يا نهار اسود، لو انت فاكر ان انا فهمت الزراعه الناس هتبعت مقالات لا بص، احنا عندنا كده التيشيرت دي انت هتمضي عليها، وهنسال سؤال على السوشيال ميديا، اللي هيرد عليه هيكسب التيشيرت. اوكي ينفع بس قبل ما نقفل اول حاجه بسيطه؟ ينفع انا اقول حاجه بسيطه؟ اقولها انا الاول عشان احب اشكر مين؟ بسمه. بسمه عشان هي لسه بعتلي يعني استاذه بسمه تبقى مرات الدكتور شركس، مستحملها طبعا، وزيزو ده حبيبك زيزو، حبيبنا زيزو ده. طب عملنا ايه؟ قول. لا بجد والله انا يعني حابب بجد اشكر اكتر ناس البيشنتس بتوعي اللي وثقوا فيا من داي 1، من وانا لسه متخرج. انا في ناس كنت بعالجها من وانا لسه بقول لي يا هادي، ولغايه دلوقتي هم معايا. كل البيشنتس بتوعي ده بجد بيبقوا صحابي بعد كده. اللي بيجي لي ثرو فريند او حاجه بيبقى بعد كده فعلا صاحبي. ودي حاجه مهمه جدا جدا، الراحه النفسيه. فبجد عايز اشكر كل البيشنتس اللي جولي اللي وثقوا في شركس او التريتمنت بلان شركس عملها. ده بالنسبه لي حاجه كبيره جدا جدا جدا، وبشكرهم واحد واحد. انت عارف هقول لك انا بقى حاجه صغيره برضو بما ان انا حاجات صغيره بقى، اماني واغاني. عاده احنا اي اطلب واتمنى. اشكر، عايز تشكر مين؟ بجد كان سواء كنت مستنيه يغلس، بس انا بقول لك من كتر ما انت راجل محترم يا شركس، احنا عارفين انت بتشكر بجد والله بجد حقيقي. انا عارف انت بتشكر من قلبك الناس. لو عليا اقول اساميهم كلهم واحد واحد. وبعد الاجواء الجميله دي بقى ممكن نمضي على التيشيرت. لا خلاص، تيشيرت ايه؟ انا احب اشكر اللي صنع التيشيرت دي بجد، صنعها بطريقه. يعني تشكر بيشنتس بتوعك اللي وثقوا فيك. طب احنا عايزين نشكر الناس اللي بتتفرج يا جماعه. ما انا بشكرك. مش حاسك بتشكرني. بشكرك طبعا، بشكرك ان انت احنا هنعمل بشكرك ان انت استضفتني عليا. ميرسي يا جماعه جدا ان انتوا بتتفرجوا بجد. وهنعمل دلوقتي هو هيمضي على التيشيرت، وهنخش نعمل السؤال على السوشيال ميديا. واعمل له بس اعمل له كده زوم بقى على التيشيرت، خليه يمضي التيشيرت. اتفضل. طب وال $500 دي خلاص قلناها، خلاص ما قلناش اللي هيكسبها هيعمل ايه. شون دنتل. لا المره كانت شون كلينكس، المره دي شون دنتل بقى. شون ايثاتكس وشون دنتل، الاثنين شون كلينكس. ماشي. شون دنتل يا جماعه، هكتبوا في الكومنتس واحنا هنختار حد. كومنتس في الحلقه بتاعت اليوتيوب. ماشي. في حلقه اليوتيوب شون دنتل، وهنختار كم حد؟ واحد اللي انت عايزه. ايه ده اللي انا عايزه؟ لا هو هنختار. هي في فاوتشر واحد، هي فاوتشر واحده $500، فواحد هيكسبها. لو واحد عايز يجي امضي وانا لو واحد عايز يجي يكسب لو واحد كسب ايه ده خلاص. لو واحد كسب الفاوتشر $500 وعايز يجيب حد معاه والحاجتين هيبقوا تحت 500، صباح الفل. او يبقى حالنا ب 400 واحنا نطلع نبيعها ب 500 عادي برضه. تعمل عمليه تنظيف او تعمل مشتل في بقك
برضو تمام. او نتخلص من السوسه العنيده. شكرا شكرا يا جماعة. دكتور شركس، اطلع لي بقى بره في الصالون عشان عايزين نتكلم. نورتنا. حبيبي يا مفيش باسم حد عايز والله. تشكره تاني؟ ايه، بشكرك انت اول واحد. حلوه بتكسب. يعني بروجكت، والحمد لله يا رب يكبر اكتر واكتر، واخويا الكبير اللي هفضل طول عمري مسنود عليه. ترس العقل هخلعهولك قريب. الزراعة، بشكر دكتور مروان فرحات على ان هو خلالنا ان احنا بقينا من اكتر الناس المميزين في الزراعة في مصر.